بنات شلونكم؟ اليوم جبت لكم تشكيلة من فصالات الدشاديش العراقية اللي بصراحة تخبل. راح تشوفون موديلات ناعمة كلش تناسب البنات اللي يحبون البساطة والأناقة بنفس الوقت. ألوان هادئة وقصات مرتبة تعطي شكل حلو بدون تكلف. وكذلك أكو تصاميم تميل للفخامة أكثر، تنلبس للمناسبات أو الزيارات وتخلي إطلالتك مرتبة وملفتة بطريقة راقية. وغيرها من الفصالات المريحة اللي تناسب اللبس اليومي، خاصة إذا تحبين شي عملي وخفيف بنفس الوقت. بصراحة كل style بيه لمسة حلوة ويعتمد على ذوقك وشلون تحبين تطلعين بإطلالتك. هسه نجي للسؤال: أي نوع من هالفصالات حسيتيه الأقرب إلك؟ الناعم لو الفخم لو العملي؟ كتبولي بال comment رأيكم وأحب أعرف ذوقكم أكثر. ولا تنسون ال like والاشتراك حتى أستمر أنزل لكم موديلات جديدة دايماً.